لكم تشوفوا نكبر لكم شويه لي ما تشوفوا وانيا شوفوا لي كومونتير. سيدي زيطوط كمغربي أنا وعائلتي وأصدقائي مع الحراك وأحرار جيراننا كما كنا من قبل مع مجاهدين والشهداء حتى تستقل الجزائر من عصابة أضرت بشعبها وجيرانها. شوفوا يعني يا أستاذ الفضل، نحن من متابعيك قدمنا لهيك توفيق كبير وكذا مسيو زيطوط موفافيني اون توكا تشوفوا كاع بلي معمرة المغاربة معمرة لي ماروكان. تشوفوا لا فيديو تاعو تسيبوها في لاشين تاعو قراو لي كومونتير معمرة مغاربة. سكيفي الآن لحقنا وين ولاي مناصب لي جورناليست الصحافة. وهذا الإنسان هذايا دار كيما علي بالحاج يقتلو باش ولاو يقتلو في الصحفيين. وسي سي مراد هنا كيفاش قتلت عليه جورناليست، يعني باش تعرفوا. Pourquoi n'avez-vous pas condamné les assassinats de certains de ces intellectuels? Écoutez, nous n'avons pas à sombrer dans la médiatisation, dans la sélection, dans la condamnation de la mort. Personne n'a pleuré nos morts parmi ceux-là. Bien plus, tout le monde a applaudi. Je pense que sur un plan, encore faudrait-il être sûr de qui a tué qui à telle et telle période. Mais je dirais que pour certains ont choisi donc une voie de confrontation, une voie de provocation d'une jeunesse et qu'ils ont payé ce prix. Que ces intellectuels de gauche aient le courage d'assumer leur action, qu'ils disent nous nous sommes engagés dans une guerre et que certains d'entre nous ont payé de leur vie, qu'ils en fassent des martyrs pour eux. سمعتوا مو الهضره هاديه بدايه باش تعرفوا يعني شكون هما هاد الناس. تسمى مازالهم في سيره واحده، ما راهم جايين يوروهم كيفاش تبنوا الجزائر ولا كيفاش نتقدموا ولا كيفاش نديروا كيما يقولوا ليكونومي تاعنا نرفدوها ولا ليديكاسيون ولا باسكو هما ما عندهمش لو شوا. هاد الناس انا نفهمهم يزون با لو شوا، تسمى ما كاش كيما هذا خلاص عليه الجزائر. تسمى لازم هذا يحرق البلاد باش بالك يقول لك ندخل سيتو. هذا ما كان باسكو على بالو ما عنده ما يخسر، هو خسر كلش، حياته بلادو كلش كيما يقول لك عرضو خسر كلش، ما عنده والو واش يخسر. خلاص يبيني او عايش خاسر مكونطاني ب20 سنه. ستادير هو دوك يلي سي لو مود فونجونس برك. هذا ما كان يلي سي لو مود فونجونس. هذا ما كان. وقعد في الانجليز ويقول لنا شحال الصحافه يوم باتير الناس. هذه الصحافه هذه نتاع توفيق وتاع الجنرالات كبرانات فرنسا، هما اللي رماو السيد فوق النار في التسعينات وقتلوا الجزائر ودمروا الجزائر. شوفوا يا ناس لي جان دوكا اللي يتبعوا فيه يا با بروبليم. على بالكم يفو تكونوا على بالكم برك. هذا ما كان باش تكون على بالك، تكون عارف تسمى عارف وقابل، تقول نقبل ليه انا عارف بلي هكذا ونقبل هادشي الله يبارك يا با بروبليم ماشي مشكل. كاين ناس بالك يشوفوا هكذايا يجبد روحهم يقول لك هذا عريان باسكو حنا حابين نبنوا بلاد، ماناش حابين نهدموا بلاد وندخلوا في منطق القتل ونحاسبوكم كي نعاودو نولوا تخلصوها. فهمتوا؟ ومن بعد تقولوا علاش الجيش ما يطلقش ونديروها مدنيه مع هاد الناس. هاد الناس هما اللي يخصوا لكم الحراك، هادو هما الناس اللي يخصوا لكم الحراك. دخلوا في وسطكم يفوجون بوري الحراك ولا بوري الحراك. دخلوا هاد لو ديبا، هذا الديالوج تاع نقتلو ونديرو ونحاسبو وهذا قتل وهذا كدار والدولة الإسلامية والخلافة. تما هذا هو لو ديبا تاعهم، هذا هو لو ديبا اللي دخلوه لكم في الحراك. اللي كان حراك شباب بروبر مقيم بيان قال تربح خويا روح، كان بروبر. دخلوكم جاو دخلوكم مدنية ماشي عسكرية،
دوركم على العسكر، شعلوا فيكم النار، نسيتوا لي بروبليم الحقيقيين تاع البلاد. كيفاش نديرو باش ننهضوا بهاد البلاد؟ نحاولكم راسكم وتخموا لا فونجونس، تسمى يفوزون اورينتي فيغ لا فونجونس، و لا فونجونس ما ديروا بها والو، ما تلحقكم لحتى حاجه. بورتون تا ما عادش ليبوك هذيك تاع 20 سنه 30 سنه كاع، إنا با فيكو ليبوك هذيك اللي زاد في 1990 كان في عمرو 10 سنين في 2000 اللي ما يعرفش هذيك لا بيريود عاشها هكذا شغل منام. دوك راهو يريكلامي معاهم في هذيك لا بيريود، ستادير خرجوه من العصر ديالو، عاودوا دخلوه في العصر واحد اخر اللي هو ريان افوار معاه، اللي ماذا به يافونسي الجون هذاك. ils ont réussi باش يدوروا لكم الحراك فيغ لا فونجونس. تو سكي سفي اي فو، تو سكي سفي ماشي مليح، كاع اللي يندار ماشي مليح، كاع والو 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 والو، باسكو في 90 باسكو في 90 باسكو في 90. دونك نتوما تقعدوا في هاد لابيل، دخلوكم في هاد لابيل. الناس اللي راهي تشوف هكذا كيما الجيش ولا الدولة ولا يقول لك تمسخر انت الا كان هذا يتبعوا الملايين، امبوسيبل تطلق البلاد واش بيك، يديها الهاوية هذا. خسروا لكم الحراك، داو لكم الحراك وفسدوه لكم، يفولون بوري بالباسي ديالهم، بالفريكونطاسيون ديالهم، بلي بريز دو بوزيسيون تاعهم مع لوطون ومع الربيع العربي هذاك، كاع واش خسروا في البلدان، بيردو لا ليبي، بيردو لا سيري، بيردو العراق، بيردو اليمن، بيردو المالي، بيردو ليجيبت، خسروا كلش. جايين يقول لك بون الدنيا زدو نخسروا الجزائر وخلاص، هاهي زيدو نتبعوهم نخسروا الجزائر، هاهي خسروا الجزائر وهكذا كاع حنا كاع نروحوا معاهم. هذا هي القضيه. بعد تقولوا علاش ما نقدروش نروحوا للديمقراط؟ طون كاين ناس يتبعوا عباد كيما هادو، طونك ما تقدرش تطلق، امبوسيبل، مستحيل. تسمى نتوما راكم تضربوا في روحكم بلا ما نبالكم، وهما وين عايشين؟ في لاسويس وفي الانجليز خو، راك دا وتبيت ما على بالوش بين كاع. نجحت راهو نجح، زعما يقول لك نجح، انا ننجح معاهم، ما نجحش لا نجحت، انا ما تقيسنيش في حياتي في الانجليز، نقعد ندير تلفزيون دور كوستيمات وانا دبلوماسي، خلصوني لي تلفزيون، راني عايش اون في تاع لي فواياج تاع لي تلفزيون لي بلاطو، نهضر نعطي رايي وكدا. الله ليميت راني عايش بيان، عندي لي بولونجري يخدمو، فاميلتي ولادهم يقراو في لونيفرسيتي، انا حياتي درتها، انا خسرت على الاخرين. هادي هي سي كوم سا. دونك لي جورناليست راكو على بالكم وراني وريت لكم هدايا، افو طرافاي ماتنون باش تفتحوا هذا الانسان هذا في لي جورنو تاعكم، باسكو تو لي جورناليست هاو يهضر عليهم كامل هكذايا، جميع اللي ما وقفش معاه تسمى هذاك نتاع توفيق هكذايا. ولي الذكريات كيما يقولوا باش نتذكروا يعني باش ما نساوش، نو با اوبليي كيما يقولوا. نعاودو نشوفوا لي جورناليست اللي قتلوهم في التسعينات واللي قال لك مورا الدينا كي سون فون لور مارتير سيتي لو بريور بي. هادي سي تري امبورطون.
الخوا هذه كيما يقول لك صافي تري مالوكور كي تشوف هكذا شباب الاستقلال، شباب تاع الاستقلال هذاك تاع الجزائر قتلوهم دو سون فروا، ومن بعد يجي يقول لك الدوله قتلوا كريم بالقاسم والدوله قتلوا فلان والدوله قتلوا شعباني والدوله قتلوا كذا، وهما قتلوا لي جورناليست. واليوم يجي زيطوط يقول لكم كيما كان يقول علي بالحاج يحرض علي جورناليست ونحاسبكم على التسعينات. شتو يا جماعة الخير؟ بعد يجي واحد يقول لي نو حنا جينيراسيون جديدة حنايا ما حنا جينيراسيون. والله نقول لكم واحد القاورية دارت انترفونسيون مع هذيك جوزي غارسون هذيك. Je crois voir un monsieur là-bas, je vois... Nous sommes un peu aveuglés par la lumière. Je vais peut-être commencer puisque j'ai le micro. Ah oui, alors effectivement. En tout cas, culpabilité un peu inhérente, comme vous l'avez... Moi, je suis par ailleurs française, donc je me présente en 2 mots. Mon mari est algérien et il a travaillé en tant que journaliste pendant la décennie qu'on a appelée plus tard noire. Moi, je suis par ailleurs française, donc on porte, je crois, enfin, en tout cas, moi, tout Français qui a un peu une conscience porte une certaine, en tout cas, culpabilité un peu inhérente, comme vous l'avez rappelé tout à l'heure. Je crois que le passé a induit certains comportements, mais enfin, on ne voudrait pas faire des raccourcis. Pardonnez-moi, oui. Est-ce que vous pouvez poser votre question? Parce que je crois que beaucoup de gens veulent poser une question. Alors, je vais plutôt faire des questions que des commentaires. Je vais essayer de faire Pardonnez-moi. On a vu dans le film Mourad Dina, qui est peut-être d'ailleurs dans la salle, non, qui est donc un ancien du FIS, qui vit tranquillement au Pénard à 2 pas de là, à Mérin, à Genève, et dont on réclame ponctuellement l'extradition, je ne sais pas, de guerre lasse, en tout cas, on le laisse vivre ici tranquillement. On dit qu'on ne peut pas établir les responsabilités, mais si on n'arrive même pas à extrader quelqu'un qui vit dans un état de droit, et je voudrais juste finir, on l'a vu dire dans le film, grosso modo, les journalistes qui ont été assassinés, 103, hein, si mes chiffres sont bons, pour les journalistes, mais il y avait les artistes, tous les autres intellectuels, les médecins, finalement, c'est bien fait pour leur gueule, fallait en payer le prix. Attendez, là vous êtes dans un commentaire, on a compris. Non, alors ma question, alors je rassemble les idées, donc Mourad Dina qui est à Mérin, bon. Non mais on n'arrive pas à extrader un homme qui vit dans un état de droit, comment établir toutes les énormes responsabilités par ailleurs, voilà. Excusez-moi. هذه جوزي غارسون اللي ما كانت مع سويديه قاعده مع يتحمد تخدم مع المخزن ستادير. هاد الناس هادوما لامبينيتي خو واحد ما يدنا اليوم في الاوروب. علاش؟ ندير لكم فيديو ان شاء الله قلت لكم نقول لكم علاش ما يدناوش لهم وكيفاش يستعملوهم وعلاش يستعملوهم ومن وقتاش بداو يستعملوا الناس كيما هادو. هنايا يعني حضرت الفيديو بلي تاكس بليستوار بدا باش تفهموا بيان كوم يلفو. هنايا نورمالمون لي فامي تاع لي جورناليست ديبوزيو به بلانت هذا مراد هنا تما في لاسويس ماشي في الجزائر. يحكموا ان افوكا في لاسويس ينظموا كامل بيتيسيون كدا ويديروا به بلانت. على واش هضر على لي جورناليست. نورمالمون لي فامي تاعهم حنا ما نقدروش. لي فامي تاعهم هما لازم يدومونديو اكسبليكاسيون. لازم يديروا ان افوكا في لاسويس. فهمتوا كيفاش؟ هذه القضيه فو با ليسي هاد لي جون هكذايا ما نقدروش نخلوهم يديروا واش يحبوا هكذا. Non, on ne peut pas. C'est-à-dire هذا راه يهضر في الديسكور تاع علي بالحاج اللي بيه قتلوا لي جورناليست في الجزائر. الله في روحكم. السلام عليكم ورحمة الله.